مرحبا، أني سلام ورجعت لكم فيديو جديد، واليوم راح أعلمكم طريقة تغيير نغمة الايفون بأسهل طريقة ممكنة. تابع الفيديو للأخير حتى تعرفوا شلون. خلينا نبدي. أول شي انت راح تحتاج تنزل برنامجين. الأول Private، هذا اللي موجود قدامكم. الثاني اسمه GarageBand، هذا البرنامج GarageBand. اثنينهم تنزلهم. حاليا راح تفوت على ال Private، تفوت على اليوتيوب، تشوف شو تريد اغنية تنزلها. مثلا خلينا نكتب iPhone Despacito ringtone. هاي راح انزل هاي واجرب عليها. download. شوف راح تنزل هنا، تشوف هاي اول وحدة، تظل تضغط عليها، تدوس convert to audio، هاي اجت فوق، هم تظل تدوس عليها open in. عندك هنا مكتوب save to files، راح تختار folder GarageBand، هذا ال folder، تدوس هنا save. حاليا راح تدخل على ال GarageBand، هنا راح تضغط على هذا الزايد اللي موجود فوق، تختار هاي اي واحد مو مهم. تجي هناك ومثل هاي الايقونة عليها خطوط، هم راح تختارها. اكو هنا هاي الايقونة اللي عليها رقم 1، هم تختار، دوس هاي files. شوف عندك هاي اللي هسه نزلناها best iPhone، هاي تظل تضغط عليها وباصبعك هيج تخليها هنا. حلو. هسه شو راح تسوي؟ هاي الايقونة اللي عليها السهم راح تدوسها my songs، عندك هنا مخزونة، هاي اللي هسه خزناها، هاي اللي بالاخير، تظل تضغط عليها. تختار هاي ال share، تختار اللي بالنص ringtone، تنطيها فد اسم، مثلا راح انطيها Despacito، ما ادري صح كتبتها غلط، والحاصل هاي تنطيها اسم، تختار هاي export، تنتظر لحد ما يخلص. okay هسه خلاص تدوس okay. خلينا نروح على الضبط نشوفها موجودة لو لا. هاي النغمات ringtone، شوف هاي Despacito، دا تشوف هاي اللي اختاريناها. إذا عجبك الفيديو لا تنسى تشترك بالقناة، لأن بعد راح أنزل فيديوهات جديدة ومهمة، فاشترك حتى لا تفوتك الفيديوهات. في أمان الله.